بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. هما الاخوات، هاد الجليبه هادي يلاه كملتها بالدريس والطرز النرويجي، ولا تقول الناس الطرز التونسي، كلها كي تسميه، يا النرويجي التونسي. انت الرنده مع الطرز الرباطي ديالنا والضريس في الجناب. نتوما الاخوات، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. دايرة الطرز في الكميمات وفي القب. نتوما الضريس بجوج اللوينات. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. بصحة زبونتي العزيزة، تلبسها بالصحة والراحة يا ربي. هما عندها الفتيحات، فتيحات بالضريس ديال جوج، ديال واحد، جوج اللوينات. ان شاء الله تلبسها مولاتها بالصحة والراحة يا ربي، باش ما كتمني ان شاء الله، بصحة مولاتها.